2020، متوفرة الآن في صالة عرض ديالى. سيارة full مواصفات، كاميرا 360 درجة، دخول ذكي. هاي السيارة من الداخل تشوفوها، وهاي هنا التحكم. هاي اول شيء راح ننطي الكاميرا 360 درجة. الكاميرا هنا عندنا ال hold ال UHD، راح تشوفوها شلون ايضا انها عرض. السيارة full مواصفات، متوفرة باكثر من لون، البيع بالنقد وبالاقساط، محرك 1500، اقتصادية اقتصادية كامل. هاي البالينو الشكل الجديد موديل 2023، متوفرة بعقوبة قرب المجسر، البيع بالنقد والاقساط، القسط 520 الف دينار، كفيل موظف مدني، التسجيل مفتوح في صالتنا، واهلا وسهلا بكم. متوفرة باربع الوان، واهلا وسهلا بكم بعقوبة قرب المجسر.